الحمد لله الرحمن المنعم للأمنان الذي من على أهل الإيمان بدولة مستقلة من أجمل البلدان على وهي باكستان للبر والتقوى والإيمان وانفتحها للعباد للذكر والأصنام. فقد قال الله في محكم التنزيل: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. أما بعد، يا شباب الأمة الإسلامية، إن الاحتفال آيات قومية وبعد الشعور بقرابة الوطنية وتنزيل الحرية وتوجيه الهمم بالأعمال العظيمة لنوحوا الأمية في كل مراحل حياتها، داخلية أو خارجية، مدنية أو قلمية. إخوة الإسلام، هل قدرت يوما لمال ماذا استقلت من هذه البلدة؟ ولماذا قدمت تضحيات كبيرة لاستبدادها؟ ولماذا ترك آباؤهم وأولادهم يتامى؟ ولماذا ترك أزواج زوجتهم أرامل؟ هل كل هذه التضحيات التدوية للمال لأجل التجارة، لأجل قطعة الأرضية، لأجل الوراثة المطارة؟ لا بل قدمت هذه البلدة على كل كلمة طيبة لا إله إلا الله، استقلت على الاسم الإسلام والقرآن والنبي الفرقان. يا محب الوطن المباركة، هذه الدولة التي بنعيش فيها عيشة رغيفة الآن كانت جزءا لشبه الكافة الهندية، وكان المسلم والهندوسية عاشوا معا مع اتباع ديار الكفار، فكان المسلم بالتوراة العظيمة ومنظمات العديدة كمنظمة سيد إسماعيل السعد رحمه الله جل القلوب. فلذلك حدم عليهم أعداء حدر عليهم من القبر حينا بعد حين، وساروا محشورين من كل جهة مجانب وهم مستغاثون في الأرض، يقتلون أموالهم، يقتلون أولادهم، يسلبون أموالهم ويهدمون بيوتهم ديارهم ويحرقون أراضيهم ومساكنهم. وفي الجملة ليس في مشارق الأرض ومغاربها ولا في ولايتها ومحافظتها ومسلمون لم يأتوا يرمى ويتقدمون قدما حتى يصلوا المملكة المستقلة. يعرفون الآن كل يوم في السن باكستان، وذلك ب14 منهم 1940 في الليعان، فرفع له في غربها بسيد العالمين ال20 سبيل العالمين، وما علينا إلا البلاغ المبين.